الله. السلام عليكم الاولاد، السلام عليكم. نسمع بعضنا شوي. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، تفضل monsieur le capitaine، باش ما رجعت تعرفش تحكي. اعطيني ياك. كتشوفوا فيها التزويد هذه الكورة. باش نعطيك بالضبط، هذيك من لحظة سيطرة ال gardien على الكوره. شنو معناها؟ معناها مش طايح هو وعنده كوره، لا، كيف هزو نغزر له مسيطر على الكوره. وقتها شنو نعمل أنا؟ نحسب ثلاثة لداخل في السر، من بعد نعمل له هكا: 5، 4، 3، 2، 1، ركنين. هذه واضحة. باهي. الولاد صحاب، راه القانون الجديد ما ممنوع يجينا تشجيع. يحب يحكي معايا بالتربية مرحبا، اما باش يجي يبدا واو واو واو، راني انا اصلا ما نقبلهاش. عندك حاجة انت ولا انت، تفضل ومرحبا بك وعلى الراس والعين. واضح واضح. كل تربيه واخلاق، نحكيو مع بعضنا، نفسر لك اللي تحب عليه. مرحبا بكم في كل وقت. هيك الخويا، bon match، bon match وربي معاكم. هاي. Bon match. التصوير هاي من برا.